بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. المايكرو جرافتنج زي ما قلنا هي تول في غاية الأهمية. كتير مننا ما بيقدرش يتخيل إن ده ممكن يبقى حل أو علاج، العلاج الوحيد أحيانا لبعض الأمراض أو لبعض الحاجات في الجلدية. طيب، القصة دايما كل محاضرة أنا بعملها بتكون عبارة عن قصة أو ستوري لحالة أنا مريت بيها أو لحالة شفتها في العيادة أو موقف مرينا بيه. الحالة ديت كانت مريضة من قنا. المريضة ديت بنت صغيرة عمرها 19 سنة وعندها بايبل ديزم. طبعا هو dated since childhood. الصوت واطي ولا إيه؟ حاول أعلي الصوت شوية. dated since childhood، والحالة ده تم تشخيصها على إنها فيتيليجو، وعلى إن المريضة بتعاني من فيتيليجو، وراحت عملت بقى كل الجلسات اللي ممكن حضراتكم تتخيلوها أو ما تتخيلوهاش عن طريق بعض الأطباء، وده يعتبر مال براكتس في أو خطأ تشخيصي في الحالة. فكروها إن هي فيتيليجو وبدأوا يتعاملوا معاها، ودي حالة طبعا بايبل ديزم مش هتتعالج بعلاجات الفيتيليجو، هي مش حالة فيتيليجو أصلا. انتهاء بقى إنها راحت لحد من الناس اللي هم مدعين علاج البهاق بالحقن في الجلد، وحضراتكم طبعا أدرى مني الناس دي بتعمل إيه، وبتحقن صبغات بتاخد لون معين وبيوهموا المرضى إن أنت كده اتعالجت من البهاق. فدي كانت الحالة اللي هي سببها أنا عملت المحاضرة دي بسبب. طيب، مايكرو جرافتنج، نقول بسم الله كده ونبتدي بالتعريف أو الديفينيشن. الفكرة ببساطة إن إحنا بنعمل بانش جرافتنج، بنستخدم البانش تول بتاعتنا دي علشان نعمل بيها جرافتنج. يعني أعمل بانشنج لريسيبيانت اريا، وأعمل بانشنج لدونر اريا، وبعدين آخد البانشات بتاعة الدونر اريا أحطها في الريسيبيانت اريا. ده ببساطة شديدة. طب إحنا بنعمل ليه كده؟ علشان نستعين بالانتكت هيلثي ابيدرمس في الدونر اريا. لما تتنقل او تنقل للريسيبيانت اريا تبدا يحصل ريبليسمنت للتيشوز في المكان دهوت، ويبدا يحصل سبريدنج للميلانوسايتس، ويبدا يحصل نوع من انواع الريبيجمنتيشن في المكان. طيب، يبقى دي الفكره ببساطه، بانشنج باخد من دونر اريا بحط فيه ريسيبيانت اريا بالبساطه دي. يبقى التول بتاعتك اللي انت بتستخدمها هي البانش، وبالتالي احنا هنا بنستخدم البانشز بمختلف احجامها. طبعا اكيد هستخدم البانشز with small diameter زي 1 ملم او 1.5 ملم، انتهاء ببانشز 3 ملم احيانا نعملها. فبالتالي دي التول اللي احنا بنستخدمها. طيب، الهيستوري مهم نعرف المايكرو جرافتنج ده جه ازاي واتعمل ازاي ومين اول حد فكر فيه. في الحقيقه اول شغل اتعمل بالبانش مايكرو جرافتنج كان سنه 1972. الراجل الالماني ده اللي هو اورينتريخ عمل اوتوجرافت، يعني اخذ من دونر لريسيبيانت اريا، وكان بيعالج سيده عندها اليوكوديرما. يعني هو استخدم المايكرو جرافتنج از ا تول فور تريتمنت اوف ليوكوديرما. ده اول شغل اتعمل على المايكرو جرافتنج. هو استخدم 9 بانشز 1 و2 ملم ان diameter، وبدأ ياخد نورمال سكين الوجرافت او اوتوجرافت، وبدأ يحطها في الليوكوديرميك باتشز دي او الليوكوديرميك ارياز، وبدأ يحصل البيجمنت سبريدنج فينومينون. يعني مش مجرد نقل جلد الجلد، لا، ده الجلد اللي اتنقل ده بدأ يحصل له سبريدنج للميلانين. جه بعد كده اللي هو فلابيلا
وبدأ يعمل برضو الشغل اللي هو البانش مايكروجرافتنج في السيجمنتال فيتيليجو. وهنا بقى في نقطة مهمة، انه سنة 83 عمل بيبر على السيجمنتال فيتيليجو 3 حالات، ونجح في علاجهم بالبانش مايكروجرافتنج. رغم ان نفس العالم ده فلابيلا ده سنة 78 كان عامل شغل برضو على المايكروجرافتنج في اليوكوديرما، وكان عامل كونكلوجن ان احنا ما نقدرش نستخدم الوسيله دي في الفيتيليجو. يعني هو سنه 78 كان بيقول كلام، وسنه 83 اشتغل على الفيتيليجو وعمل شغل تاني غير اللي قاله زمان، وطلع انه لا، ده ممكن يجيب نتيجه في الفيتيليجو. دي حاجه كده يعني انترستنج، حبيت اعرضها لحضراتكم. طبعا دي البيبرز الهيستوريكال لو حابين تجيبوها وتقروها. فكره البانشنج بقى وفكره البيجمنت سبريدنج اللي بتحصل، ان انا ممكن يحصل سبريدنج up to 25 times الدايمتر اللي انت اخدته. يعني انت البانش مثلا 1 ملم ده الدايمتر بتاعه، ده ممكن يحصل سبريدنج up to 2.5 سم في دايره قطرها 2.5 سم بره الايه، بره البانش ده. فبالتالي حته ان انا اخد بانش جنب بانش جنب بانش في ريسيبيانت اريا، واشتغل حتى عليهم بعد المايكرو جرافتنج دي، اشتغل بقى بنارو باند، او اشتغل باكزايمر، او اشتغل بمحفزات الميلانوسايت ديت او الميلانوسايت بروليفريشن، ده هيساعد في البيجمنت سبريدنج فينومينون. يبقى احنا بس بنفهم كده ايه حاجات مهمه جدا. طيب البروسيدر ايه بقى البروسيدر؟ هنعمل ايه؟ طبعا انا عامل لحضراتكم فيديو للعمليه، يعني المحاضره النهارده فيها فيديو كامل للعمليه بتاعت المايكروجرافتنج، ان شاء الله تنبسطوا بيه وتستمتعوا بيه وتشوفوا الستبس خطوه خطوه انا عاملها ازاي في حاله من الحالات. طبعا احنا اشتغلنا على حاله سيجمنتال فيتيليجو، اشتغلنا على بايبال فيز، فهنبدا نعرض الايه النهارده الفيديو. لكن برضو قبل ما نعرض الفيديو هنتكلم كده ثيوريتيكال على الستبس بتبقى ازاي. اول حاجه، انا لو بشتغل مثلا في حاله بايبالديزم، خلاص انا هشتغل على طول. فور اكزامبل يعني البايبالديزم خلاص هي حاله ستيبل، هي مش هتتعالج الا بالمايكروجرافتنج او بالسيرجيكال انترفنشن اني واي، يعني ان انا اشيل الاجزاء دي واحط اجزاء هيلثي وسليمه. لكن اغلب شغلنا في المايكروجرافتنج في الحقيقه بيكون في حالات الفيتيليجو، لان شغل الفيتيليجو باي فار هو مور كومن. انت كل فين وفين اما تقابل حاله بايبالديزم، لكن فيتيليجو ده افري داي براكتس. فبالتالي انت حالات الفيتيليجو دي لازم تتكلم على الاستابيليتي ستيتس. حته مش اي فيتيليجو اشتغل عليه، مش بروجريسيف فيتيليجو ولا حتى دي نوفو لسه طالع في المريض، لا ده لازم يبقى مريض فيتيليجو وستيبل، يعني ما فيش نيو ليجنز اكتر من 6 شهور. وعلى فكره ما فيش كونسنسس على كلمه stability اوف فيتيليجو حتى الان. يعني هو في ناس بيقول لك ان ما فيش نيو ليجنز لمده 6 شهور، وفي بعض الاوثرز بيقول لك لا ده يقعد سنه ما فيش نيو ليجنز، ان هو فيكسد نمبر اوف ليجنز او فيكسد نمبر اوف فيتيليجينس باتشز او ماكيولز في البيشنت ده. فاول حاجه انت بتعمل اسسمنت للاستابيليتي ستيتس. مش اي حاله فيتيليجو هتعمل لها السيرجيكال انترفنشنز عموما. طبعا الروتين فيزيكال اكزامينيشن والانفستيجيشنز، وطبعا لازم يبقى فيه كونسنت، ده سيرجيكال انترفنشن للعيان لازم يبقى فيه كونسنت، والكونسنت هنا يكون موضح اللي انت هتعمله. مش بس كده، ده موضح الدروباكس او الكومبليكيشنز اللي ممكن تعقب هذا الاجراء. يعني لازم يبقى مكتوب في الكونسنت كده انه قد يحدث التهابات في الجلد، قد يحدث كيلويد، قد يحدث تليفات، قد يحدث ان الشكل الجمالي يبقى مش افضل حاجه، اللي هو الستيبلنج اللي احنا هنقول عليه، او الكوبلستوننج او الكلام ده. فكل دي كومبليكيشنز لازم تبقى مذكوره في الكونسنت والمريض يمضي عليه. ممكن يحصل هاموريدج، ممكن يحصل نيرف دامج لو انت شغال في حته فيها نيرفز، كل ده لازم يبقى مكتوب.
طبعا انت بتجتهد ان نتلافى كل ده ان شاء الله، وما فيش ولا حاجه من ده تحصل، بس اجراء الكونسنت لازم يبقى مكتوب في هذا الكلام. ايه التولز؟ ايه الادوات اللي انا بستخدمها في المايكرو جرافتنج؟ طبعا بستخدم بانش، بستخدم سيزرز يبقى حاد وشارب، بستخدم حاجه اسمها جيولرز جرافت هولدنج فورسبس. هتشوفوه دلوقتي الهولد فورسبس اللي انا كنت بشتغل بيه بتاع الجواهرجي ده يعني دقيق وصغنن، هتشوفوا في الفيديو الدنيا ماشيه ازاي. وطبعا اللوكال انستيزيا، وتبقى مجهز طبعا الدريسنج مع حضرتك، وتبقى مجهز الزيلوكين ومجهز ادرينالين كمان، لانه ساعات بنحتاجه. زي ما احنا اشتغلنا في الحاله بتاعت النهارده، احنا اشتغلنا في الفورهيد، الادرينالين كان مهم جدا. طيب لما اجي اشتغل انا بقى مايكرو جرافتنج، اول حاجه انا بشتغل على الريسيبيانت اريا الاول. الحاله انا هشاور على نفسي كده عشان تتخيلوا، وهتشوفوا في الفيديو دلوقتي. البنت كان عندها المشكله هنا في الفورهيد، فانا اشتغل هنا الاول، ابدا اعمل بانشنج للفورهيد سكين، وابدا اريموف كل ده، يعني اشيل وارمي اشيل وارمي، واعمل الهولز، اكرييت الهولز واسيبها كده. وبعدين اشتغل على الدونر اريا، اخد الجرافت واشتغل، اخدهم 5 5 10 10 1 1 على حسب شطارتك وخبرتك في المايكرو جرافتنج. لان انت هتعمل للدونر اريا بانشنج، وهتحط على شاش عليه سلاين، فبالتالي حته التيشو اللي انت اخدتها دي مش هتبقى فايبل فور ا لوت اوف تايم، فبالتالي يو هاف تو اكت رابيدلي، يعني تشتغل بسرعه، تاخد الجرافتس من الدونر اريا بسرعه وتشيلها بمقص عفوا بالجفت بتاع الجواهرجي ده، وتبدا تسكنها في الهولز اللي انت عملتها في الريسيبيانت اريا. فده بشكل عام الاجراء. يبقى انا ببتدي اشتغل على الريسيبيانت اريا، اعقمها، وابدا احط الليدوكاين او الزيلوكين، وابدا اخدر المكان باللوكال انستيزيا، وبعدين اعمل جرافتنج في الريسيبيانت اريا وارمي التيشوز دي بره. خلاص. وبعدين اشتغل على الدونر اريا، طبعا هعمل الانستيزيا، وبعدين اعمل الجرافتنج، بس اعمل ايه 5 5 مثلا، او 3 3 او 2 2، يعني اعمل بانش والتاني واخدهم احطهم على اللي هو السلاين، وبعدين ارجع للريسيبيانت اريا احدد هحطهم فين واقوم حاططهم، وبعدين ارجع للدونر اريا اخد، بعدين ارجع احط، وهكذا. في ناس في البدايه يجي على الدونر اريا ويقعد يعمل بنشات وينسى، الوقت يعدي عليه وياخد 20 30 بنش. طب ما هو التيشوز دي هتبقى خلاص هيحصل لها نيكروزس، فانت بتحطها على السلاين زي ما قلنا، اللي هو الدريسنج الايه اللي هو سوكت والسلاين فور ا ليتل تايم. يا جماعه في ناس بتشتكي من الصوت مش واضح. انا حاطط السماعات اهو عشان الصوت يبقى واضح قدر المستطاع، لان انا صوتي بعافيه اليومين دول. امال اللي بيقولوا الصوت مش واضح ده بيضللنا ولا ايه؟ ما تضللش العداله يا دكتور. طيب ماشي الحال، تمام تمام. طيب لما تيجي بقى تاخد من الدونر، عفوا تاخد تشتغل على الريسيبيانت اريا، لازم تبقى ايدك ميزان. يعني ايه ميزان؟ لما تاخد البانش ما تغوطش قوي، الدبث بيبقى من 1 ل1.5 يعني مليمتر، ما تغوطش، ما تاخدش. في ناس بتاخد او او احنا متعلمين كده، لما بنيجي نعمل بانشنج فور بايوبسي بنتقل ايدينا شويه علشان اخد ابيديرمس وديرمس وسب كيوتس، واشوف الباثولوجي كله كده، ابيديرمس وديرمس وسب، كل ده يبقى باين في الفيلد يعني. لكن هنا انت ما بتاخدش بعمق قوي، انت البانشنج يعني تنزل دبس كده 1.5 مليمتر 2 مليمتر اخرك، وتسحب الايه، وتسحب البانش، ما تغوطش قوي علشان ما تنزلش لجوه، بالذات في اماكن زي دي. يعني انا شغال في فيس او حاجه، فانا يبقى الدبس بتاعي 1.5 مليمتر مثلا. الجاب المسافه ما بين البانش والبانش قد ايه؟ ما تاخدهمش جنب بعض،
يعني مش بانش بيسايد بانش، لا، لازم يبقى في سبيس بين البانش والبانش. قد ايه السبيس ده؟ من 3 ل 5 ملم، يعني تقدر تقول نص سنتي ما بين البانش والبانش. ولازم تبقى منظم ومهندم، يعني تمشي قدر المستطاع in longitudinal lines parallel to each other، علشان يبقى الشكل بعد الجراحة حلو، ويحصل البيجمنت سبريدنج فينومينون تبقى متوازية، أو تبقى في اكويليبريم ما بين كل بنشاية والتانية. خلاص كده؟ طيب تحاول دايما تبتدي بالأطراف، يعني زي الصورة اللي هنا، تحاول تبتدي بالأطراف الأول، خلاص، وتحدد المسافات بين البانش والتاني، وبعدين تدخل في النص. ما تخشش في النص وبعدين تشتغل على الاطراف علشان تظبط الايه الدنيا شويه. يعني دي زي نصائح عامه نشوف. في الدونر اريا، في الدونر اريا مش لازم تلتزم بحته النص سنتي ما بين البانش والبانش، لان انت هنا ما فيش ريسك للبانش ريجكشن، انت مجرد بتاخد من الدونر اريا، فممكن تقربهم لبعض قوي. وان كنت انصح بوجود سبيس برضو، ولو يكن 2 او 3 ملم، علشان البيتر هيلينج يعني، وما تنهكش المنطقه اللي تاخد منها قوي. لكن ما تتقيدش بحته النص سنتي، ممكن تبقى العمليه اضيق زي ما انت شايف في الصوره. طبعا كنا زمان نسمع يقول لك ايه، لا ده انت تاخد البانش من الريسيبيانت اريا اكبر من الدونر اريا اقل، علشان الجلد يعني ايه مقاس اقل فيتحشر في الريسيبيانت اريا بشكل اسهل. لكن في الحقيقه احنا هو السيم سايز اوف بانش احنا بنستخدمه، يعني هتحط هنا بانش 1.5، هنا في الدونر اريا بانش 1.5، هتحط 1 the same punch size. طيب لما تيجي حضرتك، انا بشرح كده بالعامي، والسكرين مكتوب عليها الستبس تقدروا تقروها. انا عملت بانشنج للريسيبيانت اريا، وبعدين جيت على الدونر اريا عملت بانشنج 5 باي 5 10 باي 10 على حسب سرعتك في الاداء، وخدت الخمسه سكنتهم هنا. اما تيجي تسكن البنشات في الريسيبيانت اريا ما تنشفش الدم قوي، ما تبقاش حريص على تنشيف الدم جدا من المنطقه دي، لان الاوزد بلاد بيشتغل از جلو. يعني لما تيجي تحط البيس اوف تيشو بتشتغل از جلو، فبالتالي ما تبقاش حريص على التنشيف قوي في الريسيبيانت اريا زي ما هنشوف في الفيديو. وبعدين بعد ما نسكن بقى الجرافتات، نقوم حاطين شاش فازلين، تعاملوا معامله حروق، يعني تحط لاير من انتي بايوتيك كريم، وتقوم حاطط شاش الفازلين، وتعمل بانداج، لايت بانداج، وتسيبه لمده 24 ساعه. وبعد 24 ساعه تفك بالراحه جدا، علشان ما تشيلش الجرافتات وانت بتشيل. طيب بعض الاوثرز يقول لك 24 ساعه وفك، هتلاقي ريجكتد بانشز، هتلاقي بانشز طلعت في اللزق، هتلاقي الكلام ده، فتعمل حاجه اسمها ريدو، يعني الاماكن اللي فيها مشاكل تعمل بانشات جديده. انا ما بحبش الطريقه دي في الحقيقه، انا بفضل ان انت تسيب الربط لمده 3 ايام على الاقل، علشان يحصل بيتر هوميوستيزيس وبيتر جلوينج للنيو تيشوز او الجرافتد تيشوز في الهولز اللي انت عملتها. وطبعا ده بيبقى اندر امبريلا اوف انتيبيوتيك، واندر امبريلا اوف توبيكال انتيبيوتيك كريم اللي انت حطيته، وبتسيب الباندج 3 ايام. بعد 3 ايام بتفك، بتطمن على الجرح، بتطمن ان الامور تمام. لو حابب تعمل ريدو ممكن تعمل ريدو، ما كانش بتغير على الجرح بسلاين، وبتحط طبقه انتيبيوتيك كريم مره ثانيه وشاش فازلين، وممكن تربط لمده يوم او يومين كمان، ولحد ما يحصل بيتر هيلينج. بيحصل الهيلينج خلاص، بعد كده بتكمل بقى بكريمات على المفتوح عادي جدا. طيب الفكره كلها ان انت بتسيب الجرافتات اللي انت عملتها يحصل لها هيلينج، وبعدين لما يحصل هيلينج بقى في المكان بعد اسبوع 10 ايام
زي ما يكن على حسب طبعًا الanatomical location، بتبدأ تحط اللي هو الprocedures اللي تشجّع على الpigment spreading زي ما اتكلمنا، زي مثلًا Excimer أو زي Narrowband أو حاجة زي كده. طيب الafter care زي ما قُلنا أهوّة، إن إحنا بنستخدم الحاجات اللي بتشجّع على الrepigmentation أو الpigment spreading من الpunches اللي أنت حطيتها. ده كده summary theoretical عن الموضوع. نتكلم بس عن الcomplications بالمرّة قبل ما نعرض الفيديو ونعلّق عليه. طبعًا في مشاكل في الrecipient area، الحتّة اللي أنت هتشتغل عليها يعني. cobblestoning، يعني إيه cobblestoning بقى عشان الناس مش بتبقى فاهماها؟ cobblestoning أنت البانشات اللي أنت حطيتها ما كنتش دقيق في الأعماق أو في الdepth من الrecipient area والdepth بتاع الdonor area. أنت فاهم؟ يعني ممكن تبقى عميق بزيادة في الrecipient area وكنت shallow بزيادة من الdonor area، وحطيت الtissue وحصل له glowing، فبالتالي الtissue بقى عالي أو بقى غطسان لتحت. فالpunch أو الpunching مش perfect، مش هيدّي لك نفس المستوى بتاع الجلد الطبيعي، ده اسمه الcobblestoning. زي بالضبط أمّا تيجي ترصف طريق بالإيه، أو الناس اللي بتمشي عليه الممر بتاع الناس ده بالcobblestone، ده اسمه cobblestoning. أُمّال إيه polka dot؟ polka dot ده أو بيسموه polka dotting هو pattern. أنت اكتب كده polka dotting أو polka pattern of dotting على جوجل، هيطلع لك الفستان بتاع البنات الحلو ده اللي هو منقّط، تلاقي مثلًا فستان أسود ومنقّط أبيض، أو فستان أبيض ومنقّط أسود. يعني المقصود إن في تباين في الألوان، الحتّة الgrafted بلون والbackground لسه بيضا، وده ممكن يحصل اللي هو الpolka dotting ده لو أنت عامل spacing كبير بين البانشات أو ما حصلش induction للrepigmentation، ما اتعملش حاجة زي يا جماعة ممكن نقفل الكاميرات بعد إذنكم، الphototherapy أو الexcimer أو whatever بعد الإيه، بعد الmicrografting، فده اسمه الpolka dotting. على فكرة أنا كنت عملت search على حتّة polka وليه سموها polka وpolka دي جات منين يعني. فهو الpolka dotting ده سموه polka لإن ملابس السيدات في الإيرا دي، السبعينات أو آخر الستينات حاجة زي كده، كانوا مشهور أوي اللي هو الفساتين اللي هي لون وcontrast بكوَر بيضا، يعني فستان أسود وكوَر بيضا كده أو العكس، وطلعت مع رقصة البولكا في polka dance، فعشان كده سموه polka pattern أو polka dotting. ممكن تلاقي الvariegated appearance والcolor mismatch، ده وارد جدًا. ممكن تلاقي static graft اللي هو يعني الحتّة اللي أنت زرعتها هي pigmented وما حصلش pigment spreading زي ما قُلنا. ممكن الgraft اللي أنت زرعتها يحصل العكس، يحصل فيها depigmentation، ممكن يحصل peri-pigment halo. كل ده ممكن تبدأ تشوفه، ممكن يحصل dislodgement، ممكن يحصل rejection، ممكن يحصل necrosis، ممكن يحصل حاجات كتير، ده surgical intervention بما فيها طبعًا الscars والkeloid formation. فدي اللي هو الside effect اللي ممكن يحصل. طبعًا الdonor المكان اللي أنت خدت منه برضه ممكن يحصل فيه keloid وhypertrophic scars ويحصل أي مشاكل ناتجة عن هذا التدخل. طيب our experience بقى الفيديو أهو أنا هاشغّله لحضراتكم ونتكلم خطوة، خطوة كده على اللي اتعمل. طبعًا إحنا بنيجي على المنطقة recipient ونبدأ نعمل الantiseptic ونبدأ نعمل الإيه، الinfiltration anesthesia زي ما هو واضح لحضراتكم هنا. تمام؟ دي infiltration anesthesia.
طبعا ديت كان حالة البايبالديزم اللي قلنا عليها. بتعمل انفلتريشن انستيزيا عادي جدا. طبعا في المكان زي ده يفضل الانستيزيا يبقى عليها ليدوكاين او حتى ادرينالين، عفوا انا اسف. بعدين هنبدا نعمل بانشنج بقى زي ما احنا شايفين للريسيبيانت اريا. يبقى انا هشتغل على الريسيبيانت اريا زي ما حضرتك شايف، وابدا اعمل له ايه؟ بانشنج. بانش ده كان تقريبا 1.2 ملم او 1 ملم، والله ما انا فاكر. وشايف انت بحاول ان انا اشتغل ان لاينز. بص البانشات ان لاينز ازاي مرتبه ومهندمه. ما تتوقعش العمليه دي مش ما فيش بليدنج. شايف البليدنج عامل ازاي؟ انت شغال في مكان هايلي فاسكولار. فالبانش كان 1.5 ملم. انا كاتب هنا اهو بس انا اللي نسيت. وبناخد ان ريجولار مانر في خطوط مظبوطه، يعني ما تتوهش ما تحدش ما تحرتش، فاهم؟ والدبس بتاعك زي ما قلنا 1.5 ماكسيمم 2 ملم ان دبس، ودي تحاول تظبطها. خلاص. وبعدين بص شايف الريجولر باترن للبانشنج اللي انا واخده. وبحاول بعد ما تخلص ما تستعجلش، خد وقتك في الريسيبيانت اريا كويس قوي، وحاول تاخد بانشات من الاطراف، في حته محتاجه هنا حته محتاجه هنا. توازن بين البانش والبانش، قلنا من 3 ملم ل 5 ملم سبيس بين البانش والبانش. بعد ما خلصنا ريسيبيانت اريا نروح على الدونر اريا. الدونر اريا انا هقف هنا بس الاول اتكلم. هي الدونر اريا عاده فين؟ عاده في المكان اللي باين قدام حضراتكم، اللي هو الانر سايد اوف ذا ثاي. وعاده ممكن ناخد كمان من الانر سايد اوف ذا ليم، ابر ليم، الارم يعني. الاماكن دي عاده بتبقى قليله الشعر شويه، مفيش فيها اكستنسيف فوليكولار يونتس يعني. الجلد بيبقى فيها الى حد ما سموث وثن، فعاده هو اللي بنستخدمه كريبليسمنت في الاماكن الثانيه. طبعا احنا اشتغلنا هنا قلنا بنعمل راوندز بقى للجرافتنج، تاخد 5 5 تاخد 10 10. شوف انا هنا بعمل وباكستراكت، والدكتوره مارينا هنا كانت الاسيستنت معايا ربنا يبارك فيها يا رب، بتبدا تاخد الايه الجرافتس تعدلها على عدله واحده. لازم الاسيستنت هو يبقى فاهم هو بيشتغل معاك في ايه، يعدلها على عدله واحده عشان تبقى عارف الابديرمس فوق والديرمس تحت. وتحطها طبعا على سلاين ستيرايل جاز سوكد ويز سلاين. بعدين هنا كاتب لك انا ايه؟ دونت كراش دونر جرافتس. الجرافتس لما تيجي تاخدها بالفورسبس بالراحه جدا، يعني ده احيانا من كتر حرصنا ممكن تقع لان انت مش قافش عليها بالفورسبس. لو قفشت عليها انت كده بتساعد انه يحصل نيكروزس للتيشو ده. فبتاخدها بالراحه زي الجواهرجي وتحاول تسكنها في الهولز اللي انت عملتها. خلاص. نكمل الفيديو. بننشف ريسيبيانت اريا تانية من اي اوفر اوزد هول او اوفر اوزد سايت. وبص انت بتاخد، انا باخد بالراحه جدا بدون ما اقرص على التيشو، وابدا ايه؟ انشف برضو بس مش قوي، ما بقاش حريص على التنشيف قوي، بالراحه. انشف الدم الزياده عشان ما يبوظش الدنيا. لكن بنسيب نقط دم خفيفه في الهولز دي بتشتغل از جلو فور مايكرو جرافتد تيشو زي ما انتم شايفين. ببدا اخد بقى واحده واحده واحطها، واحده واحده واحطها. دكتورة اسماء بتقول لك عايزين صوره واضحه للفورسبس. حاضر، الفيديو هيبين دلوقتي، هنعمل كلوز اب ونشوف. اهو اظن كده واضحه يا دكتوره اسماء، يعني فورسبس عامل ازاي. ده طبعا ده نان توزد، ده نان توث. تمام. وهو بنحط بالراحه وبنبدا ايه يعني with very very gentle pressure. وطبعا لازم تتاكد ان هي اب سايد ايه
ان هي يعني نوت ابسايد داون، يعني ما تكونش مقلوبه، ما يبقاش انت حطيت الابيديرمس تحت والابيديرمس فوق. شوف هنا في الصوره دي، انا هقف هنا اهو، تمام؟ يعني انا عملت جراف 2 3 4 5 6 7، في المقطع ده 7 جرافتس اتحطوا، والباقي كلها هولز وفيها بواقي الدم زي ما احنا شايفين، تمام؟ شايف يمكن هنا الفيديو موضح بدقة اهو. بنبدأ بالراحة جدا جدا، ناخد الجرافت ونحطها ونزقها بالراحة كده، طبطبة كده، تمام؟ وطبعا don't crush the tissues على الإطلاق، يعني بالراحة جدا جدا، تمام؟ بالراحة جدا. نبدأ إيه؟ نسكن في الغوص. طبعا بنشتغل 5 5 10 10، أنت وشطارتك. أنا كنت بشتغل 10 10 لأني سريع في البانشنج، وعندي الاسيستنت جود اسيستنت معايا، مش شغال لوحدي. يعني برضو الحاله دي، الحالات اللي زي دي لازم يبقى اثنين مع بعض شغالين، وده يكون افضل. فهنا كانت الدكتوره مارينا كانت فيري فيري جود اسيستنت معايا، فده اللي ساعدني ان انا اخد 10 10. عملت فول جرافتنج للمكان، وعاملين ايه؟ دريسنج. ودي صوره شهرين بس قبل. الصوت واضح كده؟ الصوت واضح؟ طيب الصورة واضحة، لأن هو الزوم خرج ودخل، معرفش ليه. طيب فدي الصورة قبل وبعد. في الفيديو قدام حضراتكم أهي، شهرين بس، ده الفرق بين ال الحالة. كده الفيديو خلص، لكن أنا تقريبا حاطط أهو، أنا حاطط صور لوحدها. طبعا ده قبل ما نشتغل، دي صورة للوضع العام للفيلد العام. وهنا ده كان البانشنج، بعد البانشنج على طول. البانشنج هنا بص مرتب جدا، بتاخد من بره وبالسبيسنج ما بين الواحد او الواحده 3 ملم، وبالمنظر ده. وده بعد الدريسنج ريموفال. شايف يمكن اثار الشاش الفازلين المضلع ده موجود اهو على الجلد. ده تقريبا كان بعد الجراحه ب3 ايام، احنا فكينا الشاش الفازلين ده ب3 ايام. الشكل بعد 3 ايام مش بيبقى مبهر قوي زي ما انتم فاهمين. ده بالعكس، انت ممكن تلاقي الجرافتس دي كلها يعني قشره وعامله قشره وبتاع، لكن الشكل بعد 3 شهور بقى عامل المنظر ده. وستيل البيشنت ان بروجريس، وهي تقريبا دلوقتي اتحسنت 100%. بس ما معيش صوره ال 100% دي للاسف، لما نجيبها نبقى نعرضها ان شاء الله. اشتغلنا على المكان بال الاكزايمر واكزايمر لايت بعدها عشان نعمل اندكشن للريبيجمنتيشن. طبعا في فروقات في الالوان هنا، وفروقات الالوان لو انتوا ركزتوا في قبل، بص بيزك هنا هتلاقوا في الوان. الالوان دي هي الصبغه اللي اتحقنت من الناس، الله لا يصلحهم ولا يوفقهم، اللي حقنوها الجماعه بقى اللي هم ايه، اللي انتوا عارفينهم. فيمكن لو الحاله ما كانش فيها، انا بشاور هنا بالسهم على الجزء ده، ما اعتقدش كان الجزء ده حصل له، كان حصل له بيتر ريبيجمنتيشن.
فدي حدوتة النهارده، وديّة المايكرو جرافتنج. اعذروني أنا برضه مش في أحسن حالاتي، الصوت مش أوي، لسه برضه أثر السفر والتعب مأثّر على الواحد. حاولت أعرض موضوع المايكرو جرافتنج بقدر المستطاع من نواحي تاريخية إزاي تشتغل، الcomplications اللي ممكن تشوفها. أرجو إن إحنا ده يبقى مقدمة إن إحنا ندخل في الsurgical dermatology شوية. ما تشتغلش بدون خبرة، ما تشتغلش بدون وعي، ما تشتغلش تشوف فيديو زي ده تروح تقلده، لأ، مش ده المطلوب. المطلوب إن أنت هتشوف senior دكتور يكون عنده experience بهكذا أمر أو اشتغل بحاجة زي دي وtry to assist معاه مرة، 2، 3 لحد ما تاخد إيدك الtouch بتاع الdepth، الtouch بتاع السرعة، تاخد الtouch بتاع الselection how to select your case، وبعدين تبدأ تشتغل إن شاء الله ربنا يكرمك ويوفقك، تشتغل بالخطوات اللي إحنا قلناها ديّة وإن شاء الله ربنا يكرمك ويبقى ليك الfinger printing تشتغل بخطوات أفضل من كده كمان. الجزء ده يعتبر حاجة office procedure، ودايمًا باقول الoffice procedure بتنقسم لحاجتين diagnostic وtherapeutic، وأنت as a clinician أنت راجل معالج you are a treating physician، لازم تمتلك مهارات الاتنين، ما ينفعش تبقى تشخيصي بس وما ينفعش تبقى علاجي بس. للأسف كل الjuniors بيتجهوا للعلاجات وكلّهم عايزين يجروا rush into laser وfillers وbotox، طبعًا دي أدوات أكثر من رائعة، إحنا كلّنا لازم نبقى شاطرين في الbotox والfillers والlasers لازم ده شغلنا، بس don't rush على طول وأنت في الdiagnosis مش أوي، دي مشكلة. فبنلاقي الصغنّن ده مستعجل على التدخلات العلاجية بدون وعي يعني. و فالdiagnostic tools مهمة، الinterventional tools مهمة، وتمتلك الاتنين وتمتلك خبرات في الاتنين وتنمّي يوميًا خبراتك في الاتنين، يوميًا، يوميًا تنمّي خبراتك في الليزر، تنمّي خبراتك في الfillers، تنمّي خبراتك في الbotox حتى لو أنت expert، وده اللي بيخلّي إن our injectors كل يوم بيخترعوا لنا تكنيكات جديدة لإن هم بيشتغلوا على نفسهم كويس. كمان المهارات الجراحية، لازم تبقى عندك وعي بالمبادئ الجراحية المبسطة، تبقى عارف الآلات، عارف أسمائها وعارف أنواعها وعارف مقاساتها وعارف تعقيمها وعارف إمتى تغيّرها، تبقى عندك وعي بالخيوط وأنواع الخيوط ومقاسات الخيوط، يبقى عندك وعي بالتدخلات الجراحية، ما ينفعش تدخل micro grafting وأنت ما عندكش أي basic knowledge في الsurgery. ده مهم جدًا، إن شاء الله تجيب كتب الsurgery وتقرا شوية، إن شاء الله تروح تُقف مع الجماعة الجراحين شوية تتعلم الbasic concepts في الsurgery. أشكركم شكرًا جزيلًا، لقائنا يوم الاثنين القادم إن شاء الله مع حاجة جديدة وبنار جديد، وخليكم معانا على جروب التليجرام بنshare الcases ونشوفكم على خير، كل سنة وحضراتكم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.